السلام عليكم، معاكم دكتور حاتم. الفيديو بتاع النهارده هنتكلم فيه عن مرض منتشر جدا في الأطفال. غير ان هو منتشر جدا في الأطفال بيسبب كمان أمراض كتير بتيجي للأطفال. يعني مثلا الطفل اللي كل شوية بنروح نكشف عليه الدكتور يقول لنا ده عنده التهاب في الحلق أو عنده التهاب في اللوز، ممكن يكون المرض ده هو السبب. الطفل اللي كل شوية بيقعد يجيله كحة ونزلات برد ويقعد يكح طول الليل أو أول ما يصحى من النوم تلاقي كحة كتير، برضه ممكن يكون المرض ده اللي هو السبب. الطفل اللي بيجيله التهاب في الاذن الوسطى وكل شويه يقعد يعيط ويشد في ودانه وتروح تكشفي عند الدكتور يقول لك ده عنده التهاب في الاذن الوسطى، برضه المرض ده ممكن يكون السبب. لو عالجنا المرض ده هنحمي الطفل من امراض كتير ممكن تجيله. تابعوا معايا الفيديو ده هتعرفوا فيه حاجات كتير كويسه. في الاول ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وتشتركوا لنا في القناه لو لسه ما اشتركتوش معانا لحد دلوقتي، وتنزلوا تبصوا بصه في الوصف تحت هتلاقوا كل حاجه عننا، ولو احتجتوا اي حاجه سيبوها في التعليقات وانا هحاول ارد عليكم قدر الامكان ان شاء الله. الفيديو بتاع النهارده هنتكلم فيه عن مرض منتشر جدا في الاطفال اللي هو حساسيه الانف. ناس كتير ممكن يكون اطفالهم عندهم حساسيه انف بس هما ما يعرفوش عشان الدكتور ما قالهمش. اما راحوا كشفوا عند الدكتور قال لهم والله ده هو عنده التهاب في الحلق، وعالج لهم الحلق والطفل خف. اسبوعين 3 شهر ويبدا الطفل يشتكي تاني بنفس الموضوع، يروحوا للدكتور يقول لهم ده التهاب في الحلق. ما بيبقاش عندهم وعي ان المشكله الكبيره الموجوده اللي عندهم حساسيه انف، ان يا جماعه احنا لو عالجنا حساسيه الانف دي الطفل مش هيقعد يجيله التهاب في الحلق كده كل شويه. نفس الوضع بالنسبه للطفل اللي بيجيله كحه كل شويه. المخاط اللي بيكون في الانف ده بيبقى من ورا كده عمال ينزل على الصدر ويملى الصدر بلغم، ويبقى حنفيه عماله تملى الصدر بلغم كل شويه. تروحي للدكتور، الدكتور يكتب له علاج يشيل البلغم اللي موجود ده، الطفل يتحسن شويه، تبدأ الحنفية اللي فوق شغالة تنزل بلغم على صدره من ورا، يبدأ يتعب تاني بعديها بشوية. لو قفلنا من فوق الدنيا اللي تحت دي بتتحسن والطفل ما بيقعدش يشتكي باستمرار. عشان كده لازم نشخص الطفل كويس ونقول ان هو عنده حساسية انف ونبدأ نعالج علاج صح لحساسية الانف. فمهم برضو لما تلاقي ان ابنك بيتعب من نفس التعب بصفة مستمرة، دردشي كده مع الدكتور وقولي له طب يا دكتور، طب سبب التهاب الحلق المتكرر ده ايه؟ طب سبب الصدر اللي بيتعب كل شويه ده ايه؟ طب ايه المشكله ان مناخيره بتقعد ودانه بتقعد توجعه كل شويه؟ دردشي مع الدكتور وشوفي كده ممكن يكون عنده تحسس انف او حاجه زي كده، فلازم ناخد كورس لعلاج حساسيه الانف ده عشان الطفل ما يقعدش يتعب من الموضوع دوت كتير. طب تعالوا نعرف ايه هي الاعراض بتاعت حساسيه الانف، يعني نبدا نشك كده ان الطفل ده عنده حساسيه انف. اول حاجه رشح باستمرار، رشح باستمرار لمده طويله، يعني مثلا مده اكتر من 15 يوم. طبيعي يا جماعه ادوار البرد والانفلونزا والحاجات دي سيلف ليميتد، بتاخد لها كام يوم وتروح. لما الطفل يكون عنده نزله برد او دور انفلونزا او الكلام ده هياخد له مثلا 5 ايام اسبوع ويخف. لكن الطفل اللي بيرشح اكتر من اسبوعين غالبا هو ما عندوش نزله برد، هو عنده حاجه تانية. طفل بيرشح بقاله فتره طويله لازم بنشك في موضوع حساسيه الانف. طفل اللي طول ما هو قاعد عمال يشن يعمل صوت نفس كده باستمرار، ده طفل برضه ممكن نشك ان هو يكون عنده حساسيه انف. طفل اللي طول الليل نايم صوت نفسه عالي وما عندوش اللحميه، بس صوت نفسه عالي عمال يعمل صوت نفس كده وهو نايم بالليل، برضه نشك في موضوع حساسيه الانف. الطفل اللي عمال كل شويه يعطس يعطس، يجي يعطس مثلا يرحمكم الله يا محمد، يعطس تاني يرحمكم التالت. الطفل اللي عمال يعطس كل شويه ده طفل برضه ممكن نشك انه يكون عنده حساسيه انف. الطفل اللي عنده احمرار باستمرار في عينيه او بتدمع باستمرار برضه ممكن يكون ده عرض من اعراض حساسيه الانف. والطفل اللي طول شويه كل شويه عمال كده يحك في مناخيره ولا يحك في زوره ولا يتنحنح بالصوت ده برضه طفل عنده حساسيه انف. دي شويه اعراض كده ممكن تقول لنا ان الطفل ده عنده حساسيه انف، لكن في طبعا حاجات تانية كتير، لكن دي يمكن اشهر الاعراض والحاجات اللي احنا ممكن لو ركزنا فيها شويه نتجه للموضوع او نبدا نشك في الموضوع ده. دي الاعراض بتاعت حساسيه الانف. طب ايه بقى اسباب حساسيه الانف؟ يعني ليه الطفل مثلا ممكن يجيله حساسيه انف؟ الطفل اللي احنا ممكن نشك ان هو يجيله حساسيه انف طفل قاعد في مكان فيه تدخين كتير، سواء كان الاب بيدخن او الام بتدخن، ده طفل عرضه كبيره ان هو يحصل له حساسيه انف. طفل برضه اللي عنده في العيله عامل وراثي، في حد في العيله عنده حساسيه انف، فبرضه وارد ان الطفل الصغير ده يجيله حساسيه انف لان هي فيها نسبه كبيره من العامل الوراثي. الطفل اللي قاعد في مكان كله تراب، قاعد في مكان كده تراب دخان، في حته مثلا فيها مصانع، في حته مثلا في مكان تحتيه بيطلع دخان كتير، ده طفل عرضه ان هو يجيله برضه حساسيه انف. يعني دي يمكن الاعراض اللي هي
التعرض المستمر للروائح النفاذه، او عندنا عامل وراثي. طب ايه المهيجات؟ يعني الطفل يكون كويس خالص ما فيهوش اي مشكله، ايه اللي ممكن يحصل عنده يخلي حساسيه الانف دي تبدا تزيد؟ اول حاجه الروائح الجامده، تدخين، برفانات، البخور، بنحمر حاجه في الزيت وعامله ريحه خلي الطفل بعيد. اي ريحه جامده لو الطفل اللي عنده تحسس في الانف ده شمها هيبدا الموضوع يزيد عنده. تاني حاجه الشعر اللي هو مثلا ممكن، او الوبر، الحاجات اللي ممكن تطلع من اللبس مثلا زي الاصواف، الحاجات اللي ممكن تكون في المفروشات مثلا زي السجاد او الموكيت او الكلام ده، الحاجات اللي ممكن تكون في الحيوانات الاليفه زي القطط اللي بتطلع شعر. الحاجات دي لو الطفل ابتدى يتعرض ليها بصفه مستمره هيبدا موضوع حساسيه الانف دي عنده تزيد، ويبقى علاجها بالنسبه له برضه صعب. زي ما قلنا من شويه، الطفل اللي قاعد في مكان ملوث، الطفل اللي مكان فيه تراب كتير، عربيات رايحه وعربيات داخله، وفي الشارع مثلا تراب، والتراب كل شويه عمال يتحرك في الشقه، ده طفل برضه بيبقى عرضه ان هو يكون عنده حساسيه الانف دي ما تتحسنش بسرعه. الطفل اللي قاعد في مكان فيه روايح كتير، فيه عنده مثلا ورشه او مصنع او مطعم او حاجه عامله دخان جامد، ده طفل برضه بيبقى العلاج بتاع حساسيه الانف بتاعه بياخد وقت شويه. دي تقريبا شويه الحاجات اللي هي المسببات والمهيجات والعوامل الخطوره اللي ممكن تحصل للطفل. نيجي بقى لاخر نقطه اللي هي العلاج بتاع الطفل من حساسيه الانف. علاج الطفل من حساسيه الانف ده عشان يتعالج كويس لازم نعمل حاجتين، اول حاجه الوقايه، تاني حاجه العلاج. الوقايه ان احنا نبعده عن المسببات زي ما اتفقنا، نبعده عن التدخين، البرفانات، البخور، لو بتحمري حاجه في الزيت وعامل ريحه خلي الطفل بعيد، لو طفل عيان او عنده دور برد خلي ابنك بعيد، ابنك ده هيلقط العدوى بسهوله، فبلاش يحتك بالاطفال اللي يكونوا مثلا تعبانين، او حد كبير برضه تعبان. طفل ما يبقاش قاعد من مكان دافي وينزل على مكان ساقع مره واحده، لما يجي ينزل المدرسه صحيه قبل ما ينزل كده بشويه، وشربيه حاجه وهوي الشقه قبل ما الطفل ينزل، وبعد كده نزليه. لكن الطفل يكون نايم ومتغطي ويصحى جسمه دافي وعرقان وتلبسيه واحنا مقفلين الشقه عشان الشقه ساقعه، ويلبس هدومه ويفتح باب الشقه وينزل في الشقه في الشارع تحت، ده طفل يبقى عنده مشكله. حاولي وانت بتنزلي طفلك المدرسه او الحضانه او الكلام ده صحيه قبل ما ينزل بشويه، وحاولي يشرب شويه ميه او تفطريه حاجه صغيره، تبداي تهوي الشقه على خفيف بحيث ان الجو ما يبقاش فيه شك كده ان هو ينزل من دفى على ساقع وبعد كده الطفل ينزل. دي برضو بتبقى حاجه من الحاجات بتاعه الوقايه. وبرضو بنحاول نقعد الطفل في مكان ما فيش فيه تراب وما فيش فيه حيوانات اليفه، الحاجات اللي ممكن تكون مسببه. نيجي بقى لاخر نقطه في الفيديو بتاع النهارده، والعلاج. العلاج ده بينقسم لكذا حاجه، بس اعملوا حسابكم ان العلاج بتاع التحسس ده بياخد وقت. يعني لما نيجي ندي مثلا الطفل علاج ما ننتظرش انه يتحسن مثلا في خلال 3-4 ايام، لا هو هياخد وقت، لان العلاج ده هيفضل ماشي عليه فتره، ممكن الفتره دي تاخد شهور على فكره. بس اعملوا حسابكم ان الحاجه اللي بتيجي للطفل بسرعه بتخف بسرعه، والحاجه اللي بتيجي للطفل وتقعد معاه فتره بتاخد برضه فتره على ما تخف. ففي فرق ما بين علاج المرض الحاد والمرض المزمن. فاحنا اهم حاجه في العلاج بتاع الانف دوت ان احنا دايما ننظف المناخير بتاعه الطفل. غسول الانف باستمرار سواء كان بميه بحر او بمحلول ملح. لازم تتعلموا ازاي تنظفوا مناخير الطفل، لازم تتعلموا غسيل الانف بتاع الطفل، ده مهم جدا. هيحمي الطفل من حاجات كتير قوي، هيحمي الطفل من المقاطع اللي في مناخيره ده ينزل من ورا كده على صدره ويعمل له مشاكل ويبدا يكح طول الوقت، هيخلي الطفل نومه مستريح وهو نايم مش هيقلق، هيبدا نومه يكون منتظم. فمهم جدا ان انتوا مهاره غسيل الانف ده تكون عندكم، دي حاجه مهمه قوي. هتلاقي فيديوهات كتير قوي على اليوتيوب بتعلمكم ازاي تقدروا تغسلوا المناخير بتاعه الطفل، وانا برضو هحاول اعمل لكم فيديو لمشتركين القناه عندي هنا يعالج برضو الموضوع دوت، او يعلمكم ازاي تقدروا تغسلوا مناخير الطفل. دي نقطه. فمهم جدا ان احنا ننظف مناخير الطفل باستمرار من الافرازات اللي موجوده، لان طول ما الافرازات موجوده دي فرصه كبيره ان البكتيريا تنمو والموضوع يكون من سيء لأسوأ. فمهم جدا ان احنا ننظف الانف، دي اول حاجه. تاني حاجه البخاخات بتاعه الحساسيه، اللي هي البخاخات اللي بيكون فيها كورتيزون. يجي واحد يقول لي يا نهار ابيض كورتيزون يا دكتور. كورتيزون، بخاخات الكورتيزون حاجه وكورتيزون الشراب حاجه تانية خالص. ويمكن في فيديوهات كتير قبل كده قلنا ان نسبه الكورتيزون في البخاخات بتبقى بالمايكروجرام، ونسبه الكورتيزون في الادويه بتبقى بالملي جرام. يعني كميه الكورتيزون اللي الطفل ياخدها عن طريق البخاخه بمعدل لو مشي عليها مثلا سنه بمعدل نص معلقه من ادويه الشرب اللي فيها كورتيزون. فكميه الكورتيزون اللي بتخش جسم الطفل بتبقى ضعيفه جدا، ما بيبقاش فيها اثار جانبيه كتير، بناخد
الفايده بس بتاعت البخاخه ديت. فمهم جدا ان احنا علاج اساسي، مهم جدا ان احنا ندي الطفل البخاخات بتاعت الحساسيه، غالبا اللي بيكون محتوي عليها الكورتيزون. في انواع كتير بتختلف على حسب سن الطفل، وبتختلف على حسب حاله الطفل. الدكتور بتاعك هيحدد لك افضل نوع يكون مناسب بالنسبه للطفل بتاعك. تاني حاجه بنعملها مضادات الحساسيه، مضادات الهستامين. مضادات الهستامين ده تاني علاج مهم للحساسيه بتاعت الانف. اول حاجه البخاخات، تاني حاجه مضادات الهستامين. ادويه كتير مضادات حساسيه بنديها للطفل مره في اليوم بالليل قبل ما ينام، بتبدا تساعد بنسبه كبيره ان الحساسيه اللي عند الطفل دي تتحسن. اخر حاجه او ثالث حاجه من العلاج الادويه اللي بيبقى فيها المونتيلوكاست. الادويه اللي بيبقى فيها المونتيلوكاست دي بنديها فتره معينه، دكتورك بيحددها لك برضو على حسب سن الطفل وعلى حسب حالته. بيبدا يقول لك والله طب احنا هندي الثلاث حاجات دولت، والله احنا هندي حاجه واحده او هندي حاجتين، طب هندي حاجه لمده قد كذا والتانيه هنكمل بيها قد كذا. بس الحاجه اللي مفيش غنى عنها ان انت لازم تنضفي له مناخيره، لازم نديله البخاخات بتاعه الحساسيه ونساعده بالادويه اللي عن طريق الفم. دي تقريبا كل حاجه عن موضوع حساسيه الانف. مرض منتشر جدا ومرض مهم جدا ان هو يتعالج. لما الطفل يتعالج منه هيستريح في حاجات كتير قوي، والطفل هيكون كويس جدا جدا جدا. في الاخر بقى يا جماعه، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، وتشتركوا لنا في القناه، فعلوا الجرس عشان توصلكم الفيديوهات الجديده بتاعتنا ان شاء الله. وتنزلوا تبصوا بصه في الوصف تحت هتلاقوا كل حاجه عننا، ولو احتجتوا اي حاجه سيبوها في التعليقات وانا هحاول ارد عليكم قدر الامكان. وشكرا لكم.